السلام عليكم. طبعا اني اقدم اعتذاري للخوالد، اني بنية كردية واني اعتذر من كبير خوالد للصغير. اني بنية كردية بس كنت طايشة كتبت اني من الخوالد. اني بنية كردية، اني اعتذر لان جبت لهم سمعة يمكن ما حلوة، بس اني مو خالدية، اني مو خالدية. يعني هيجي قبل سنتين كتبت ان اني خالدية، كنت طايشة، اني عمري 15 سنة، كان عمري 13 كتبت ان اني خالدية. كلش اعتذر من الخوالد واتمنى يعني ما تجيهم سمعة ما حلوة لان اني كردية مو من الخوالد. السلام عليكم. طبعا اني اقدم اعتذاري للخوالد، اني بنية كردية واني اعتذر من كبير خوالد للصغير. اني بنية كردية بس كنت طايشة كتبت اني من الخوالد. اني بنية كردية، اني اعتذر لان جبت لهم سمعة يمكن ما حلوة، بس اني مو خالدية، اني مو خالدية. يعني هيجي قبل سنتين كتبت ان اني خالدية، كنت طايشة، اني عمري 15 سنة، كان عمري 13 كتبت ان اني خالدية. كلش اعتذر من الخوالد واتمنى يعني ما تجيهم سمعة ما حلوة لان اني كردية مو من الخوالد.